اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حسنه وجماله وكماله وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حسنه وجماله وكماله وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حسنه وجماله وكماله وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حسنه وجماله وكماله وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حسنه